التلفزيون العربي السوري يقدم أسماء الله الحسنى. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. صدق الله العظيم. منى واصف، عبد الرحمن آل رشيد، زينات قدسية، بالاشتراك مع صباح فخري. إعداد وإخراج رويد الجراح. والله الذي لا الرحمن الرحيم، الملك القدوس، السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم. الله القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير، الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور، العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب، المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد، الحق الوكيل، القوي المتين، الولي الحميد، المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم. الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد، القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف، مالك الملك ذو الجلال والإكرام، المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور المحيي. القوي الواحد النور. يا قوي يا واحد يا نور،
باسمك اللهم القوي. ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب. باسمك اللهم الواحد. وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. باسمك اللهم النور. الله نور السماوات والأرض. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. المصباح في زجاجة. الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. باسمك اللهم القوي. فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون. باسمك اللهم الواحد. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. باسمك اللهم النور. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. باسمك اللهم القوي. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. باسمك اللهم الواحد. وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. باسمك اللهم النور. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. يا قوي يا واحد يا نور. يا قوي يا واحد يا نور.
وقال جل جلاله: حاميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. وقال تعالى: إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. وقال جل وعلا: ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم. وقال جل جلاله: وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. وقال جل وعلا: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. وقال جل جلاله: حاميم تنزيل من الرحمن الرحيم كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. وقال تعالى: وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم. وقال جل جلاله: نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم. وقال جل وعلا: وقل رب زدني علما. وقال رب العالمين: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. اللهم ألزمني يا واحد يا أحد كلمة التقوى كما ألزمت حبيبك محمدا صلى الله عليه وسلم حيث قلت وقولك الحق فاعلم أنه لا إله إلا الله. فاعلم أنه لا إله إلا الله. فاعلم أنه لا إله إلا الله. عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم
من تعلم القرآن وعلمه. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا حسد إلا في اثنتين: رجل آتاه الله القرآن فهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار، ورجل آتاه الله مالا فهو ينفقه آناء الليل وآناء النهار. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يقال لصاحب القرآن: اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. وعن ليلة القدر المباركة حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قلت يا رسول الله، أرأيت إن علمت أي ليلة ليلة القدر ما أقول فيها؟ قال: قولي اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. إلهي تغمدني برحمتك التي وسعت وأوسعت بها البر والبحر. إلهي تغمدني برحمتك التي وسعت وأوسعت بها البر والبحر. وقوي بروح منك ضعفي وهمتي على الفقر واغفر ذلتي واقبل العذرا. وقوي بروح منك ضعفي وهمتي على الفقر واغفر ذلتي واقبل العذرا. فإني من تدبير حالي وحيلتي إليك ومن حولي ومن قوتي أبرى. فإني من تدبير حالي وحيلتي إليك ومن حولي ومن قوتي أبرى. وصم وجهي عن سؤال مذلة وعن جور دهر لم يزل حلوه مرا. وصم
يزل حلوه مرا فصم وجهي عن سؤال مذلة وعن جور دهر لم يزل وعن جور دهر لم يزل حلوه مرا اللهم يا من خلق الإنسان وعلمه البيان وفتق له رتق الأشياء وأراها إياه بغاية البيان، أطلعنا على أسرار كلامك العظيم الشان، واجعلنا من العاملين به في كل وقت ومكان، باسمك اللهم القوي. اللهم يا من علم آدم الأسماء والفنون، ويا من أخرج يونس عليه السلام من بطن النون، أخرجنا من ظلمات الجهل وعلمنا من علمك المكنون، باسمك اللهم الواحد. اللهم لا تجعلنا عن طريق الحق منفكين، ولا عن ذكرك والتفكير في مصنوعاتك من الغافلين، وسهل لنا سبل السعادة، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إني عائذ بك من شر ما أعطيتنا ومن شر ما منعتنا، باسمك اللهم النور. يا قوي، قوني من الإيمان ما هو غاية الإمكان في طاقة الإنسان. يا نور، يا نور السماوات والأرض، اجعل لي نورا أمشي به في العباد. يا واحد، يا واحد اجعلني موحدة لأتقرب منك، ولا تجعلني لاهية لا أبتعد عنك. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. الله أكبر، الله أكبر، الحمد لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إني أسألك من خير هذا الشهر وهذه الليلة المباركة
وأعوذ بك من سوء القدر. أسألك يا الله يا رحمن بجلالك ونور وجهك أن تنور بكتابك بصري، وأن تطلق به لساني، وأن تفرج به عن قلبي، وأن تشرح به صدري. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا، إنك على كل شيء قدير. العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي